في حياتها واصلة لكل أحلامها وبين عليها فرحتها في ضحكتها وفي كلامها وعايشة كأنها في جنة وكل الدنيا ملكها. وقالوا عنيدة وهي ما بيأثرش شيء فيها ما حدش في الحياة يقدر يمشي كلمته عليها. هتحلم لي وتتمنى ما فيش ولا حاجة ناقصاها. كتير انا ببقى من جوايا بتقلق ومليون حاجة كتبة بتوجعني بيبقى نفسي احكي لحد واتكلم وعزة نفسي هي اللي بتمنعني. في مشاكلي وبعمل اني نسياها وحكموا عليا من شاكي ومن العيشة اللي عيشاها. انا اوقات ابان هادية ومن جوايا نار رايدة. ولو يوم اللي حسدوني يعيشوا مكاني لو ثانية ولو شافوا اللي انا شفته هيتمنوا حياة تانية. ولو أحكي عن اللي أنا فيه هتفرق إيه الفايدة. Baby.